عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذه العملية ديال التعديل ديال إضاءات السيارة. من بعد ما شفنا كيفاش كانوا كنحكوهم بالكارطة ديال 1200، نحكوهم مزيان. بعد ما حكيناهم شوف كيف أصبحوا، كيفاش ولاو. بعد كما كنحكوهم كندخلوهم للفران، تنغطيو داك البلايص اللي مخصهمش يتقاسو بالجورنال. من بعد كنضربو البرودوي، هذا بروميان كوش كما كنشوفوا. بعد ما كنضربو بروميان كوش كنخليوهم ينشفوا شويه في الفران. من بعد كنعاودو الكوش الثاني اللي هو هذا باش كيصبروا بزاف. من بعد الكوش الثاني كنخرج السيارة. واللي عجباتو القناة يتابونا معنا ويدير معنا مشاركة في القناة وما ينساش الجرس. وإلى فرصة أخرى إن شاء الله، مع سيارتي مع يوسف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.